واش تفكر شي حوايج ماتت امي الله يرحمها. مسكين، الله يرحمه. واش كاين شي صاحبتي؟ واش من نيتك؟ ما كاينش والو. الله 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 الله، mi dispiace، mi dispiace سميحه والله. ماتت امي الله يرحمها وزوجوني. الله. الله الله. يرحمه. صاحبتي شي حلقه، صافي راه. الله يرحمه، الله يرحمه. واش طلعي جميل، صافي، هادشي اللي كاين. الله. كتصلي انت شويه؟ كتصلي؟ كنصلي وكنقطع، يا ربي تسمح لي. ولا خصك تقطعي، خصك تصلي. نصلي وكنقطع. خصك تصلي ضروري. صاحبتك يفتنها اكثر ما غيفتنها المسيح الدجال. طلعتينا الفقه وما زوجتينا. انا غنديرها بلاتي بلاتي بلاتي، المسيح الدجال بلاتي، غير دقيقه، خليها تكمل السيدة بي، خلي السيدة تكمل مع السيد. هضر مع، قول لها شنو ضرك، هضر معاها، راه انت راجل، راه خصنا نسمعوك، واش راك قاد من المسؤوليه، واش راك قاد، هضر. دقيقه. دوي. دقيقه. عبر، طلق لسانك، تكلم، عبر، فهمتي؟ يدوي، ما يبقاش ساكت. عاوني عاوني شنو نقطع، عاوني شنو هضر. كنحشم. هضر، قول لها شنو خصك، شنو انسان يهضر. شنو خاصك دابا سامحه؟ شنو ها هي دارت؟ لا لا، ما درت حتى شي حاجه، غير تليفوني déchargé، هي تجيب لي دابا chargeur. ويلي، التليفون زعما شاد معنا ضد ولا كيفاش؟ لا لا، ما تخافش، مش هاد لا ضد لا والو. هضر معاها، دوي دوي دوي. دابا شنو كديري في حياتك انت سامحه؟ واش في الدار ولا كتخدمي؟ خدامه في واحد البلاصة ديال les parfums، كنصرف على راسي، عندي داري هنايا، يعني ما خاصنيش شي حاجه، الحمد لله، قاده براسي، ولدي كيجي عندي السبت والحد كيبقى معايا، الايامات الاخرى مع بابا. ولدك شحال عنده؟ عنده 6 سنين. تبارك الله. هو دابا شنو كديري؟ ملي غادي تزوجي، قولي لي، ملي غتزوجي واش باغا تخدمي ولا تريحي في الدار؟ ولا بغيتيني نخدم نخدم، ما بغيتينيش نخدم نريح. بالنسبة لي راه تبقاي في الدار احسن. الا كنتي تقدر علي، تقدر بيا زعما، تقد على هذوك الاحتياجات ديالي وداك، نجلس في الدار. اسمح لي، كتغلط لي التركية مع العربيه. ولا اسمك الله، اسمك الله، اسمك الله. سميتها سامحه وقيله. اسمك الله انت. انا سميتها عبد اللطيف، راه قلت انا عليك لك. والله نسولك سؤال وجاوبني بصراحه. هي بقى نجاوبك. اشنو مخبي وراك؟ ما مخبي والو. لا، انت في الحياة ديالك اش كتخبي وراك؟ ما مخبي والو الفقيه. ما مخبي حتى حاجه؟ ما والو الفقيه، والله ما كاينه شي حاجه. صافي صافي صافي. صافي الفقيه، ويلي حنا داخلين. يعني طالع الصفا، انت صافي مع راسك؟ صافي الفقيه، وفيت الصفا الهيل. اه واخا، قولي لي انت شنو هما الشروط ديالك؟ شنو الشروط على هذا الراجل؟ كيف قلت، بغيت نعيش غير في داري بوحدي انا وياه بخير وما يعاملنيش خايب، حيت الدنيا عاملاتني خايب بما يكفي، ما بغيتوش يعاملني خايب، تعامل معايا مزيان خديجه، تعامل معايا مزيان، صافي. نعاملك مزيان وكا سامحه، قسما بالله نعاملك مزيان. ما تخليني محتاجه حتى شي حاجة وما تخليني محتاجه حتى شي واحد. مع السيد، السيدة راه تكرفسات، السيدة فقدات الاب ديالها وتكرفسات يعني وفايت فيها الزواج، واش غتكون قد المسؤوليه؟ واش غتقدر عليها؟ جاوبني بصراحة باش ما نبقاش انسان نبقاو حنا داخلين نخرجوا من الهضرة الا كنتي انا ما قادر. عندي حتى شي واحد. قول لي. انا ما عندي حتى شي واحد في الدنيا من غير ولدي. ودي الفقير انا قادر عليه ونفوتها ليه، خاصها تكون بنت الناس. الحمد لله حنا. فهمتي؟ وهادشي اللي كاين. قول لي انت اش كتخدم؟ شنو الخدمة ديالك؟ انا كنخدم ميكانيك. ميكانيك، مزيان، الخدمة ديالك؟ الخدمة ديالي كنخدم الميكانيك ديالي حر، انا ما كنخدم لا في شركة لا في حتى حاجة. واخا، قول لي، باش نسول مثلا، نعطيك مثال، انت دابا ما عمرك ما تزوجتي قلتي، ياك؟ هاد المراة اللي غتزوج بها كيفاش غتعامل معاها؟ نتعامل معاها مزيان.